مدينة حماة، 29/12/2011. استحلال الأمن على مباني البارودية. وهي جامع الشرقي في مدينة حماة. بنهار وصول بعثة المراقبين. يعملوا مخدات وبطانيات ويتمركزوا. شو سلاحها؟ هاد السلاح شو؟ هاي قناصة بيقنصوا فيها العالم.